الحارة، البيئة المعتدلة والبيئة الباردة. واليوم سنتطرق في البيئة المعتدلة. تعريف. اليوم سنتعرف على المنطقة المعتدلة. التعريف: تمتد المنطقة المعتدلة من مدار السرطان 23 درجة فاصل 5 إلى الدائرة القطبية الشمالية 66 درجة فاصل 5 شمال، ومن المدار الجديد 23 درجة فاصل 5 إلى الدائرة القطبية الجنوبية 66 درجة فاصل 5. مميزات المنطقة المعتدلة: اعتدال ليس بالحار وليس بالبارد، الصيف حار والشتاء معتدل ممكن. كمية تساقط الأمطار سنويا يمكن أن تكون أكثر من 1000. متوسط الحرارة السنوية بحدود 14 درجة. الحيوانات التي تعيش في المنطقة: الخيول، الأغنام، الأبقار، الأرانب، السلاحف المائية، ثعلب الماء، الضفادع، السنجاب والقنفذ. النباتات التي توجد في المنطقة المعتدلة: الزيتون، الصنوبر، الفلين، السبانخ، البطاطس، البصل، المشمش والتفاح. أنكم استفدتم من المعلومات التي طرحتها الآن، وشكرا لك. اليوم سوف نتكلم عن المنطقة المعتدلة. المنطقة المعتدلة تقع ما بين الدوائر المدارية. يكون مناخها في مناطق صيف حار وشتاء بارد. عادة المعتدل نسبيا تتوفر مكانات هامة وضرورية للنشاط الزراعي والصناعي والتجاري، وهي من أحسن المناطق في العالم. لتنوع الغطاء النباتي ومن النباتات الضرضار والفيلين، ومن حيواناتها الدب والخنزير البري والأيل الأحمر والثعلب والسنجاب إلى آخره. تمتد المنطقة المعتدلة شمالا من مدار السرطان 23.5 درجة شمالا إلى دائرة قطبية شمالية 66.5 درجة شمالا. أما المنطقة المعتدلة تمتد من جنوب من مدار الجدي 23.5 درجة جنوبا إلى الدائرة القطبية الجنوبية فيما يقارب 66.5 درجة جنوبا. التساقط الشتوي بمتوسط 400 ملم أو 600 ملم أو أكثر. غابات متنوعة. من المنطقة المعتدلة الذي أعيش فيه. سوف نتعرف على المناطق المعتدلة. جغرافية المناطق المعتدلة تتميز من كرة الأرضية، تقع ما بين الدوائر المدارية أو القطبية، تكون التغيرات المناخية في هذه المناطق بين الصيف والشتاء عادة معتدلة نسبيا، بدلا من حرارة مرتفعة جدا ومنخفضة جدا. ولكن في المناطق القارية مثل آسيا ووسط أمريكا الشمالية يمكن أن تكون فيها اختلافات شديدة بين الصيف والشتاء. أما في المناطق التي تعتبر مدار تقليدية قد توجد مناطق على علو شاهق مثل أجزاء من جبال الهند، فيكون المناخ فيها معتدلا. تمتد المنطقة المعتدلة الشمالية من مدار السرطان في حوالي 23.5
-5 درجة شمال. إلى دائرة القطبية الشمالية في حوالي 66.55 درجة شمال. أما المنطقة المعتدلة تمتد من جنوب مدار جدي فيما يقرب من 23.5 درجة جنوبا إلى دائرة القطبية الجنوبية فيما يقرب من 66.55 درجة جنوب. وقد هل استمر على الإصغاء. البيئة المعتدلة. أولا توضح منظومة البيئة المعتدلة تتنوع منظومة البيئة المعتدلة وتتكون من نطاق متوسطي يتميز مناخه بشتاء دافئ وصيف حار. نطاق محيطي ذا مناخ معتدل شتاء بارد وصيف حار في أغلب أوروبا غربية شرقية ووسط آسيا وفي جزء كبير من أمريكا الشمالية. ثانيا خصائص المناخات والنباتية للمنظومة البيئة المعتدلة. نظام منظومة البيئة المتوسطية تتميز باعتدال تساقطات على شكل تهابطات والثلوج ولا تتعدى في أقصى 1000 ملم وفي أدنى 50 ملم. امتدادها على حوض متوسطة وغطاؤها النباتي يتباين بحيث في فصل الشتاء الأشجار نفضية، فصل الخريف الأشجار تميل إلى الاحمرار، فصل الربيع الأشجار مورقة، فصل الصيف أوراق مائلة إلى الاخضرار. مميزات. إنما يميز مناخ البحر المتوسط هو وجود فصلين مركزين خلال السنة، فصل الشتاء والصيف. إن فصل الشتاء هو فصل الأمطار ودرجات الحرارة منخفضة وتكون ساعات النهار قصيرة فيه والغيوم تغطي السماء. أما فصل الصيف فهو فصل الشمس ودرجات الحرارة مرتفعة وجافة والنهار فيه يكون طويلا وسواء صافية وقار. هناك فصلان ثانويان قصيرا هما فصل الربيع والخريف وتكون درجة الحرارة فيهما معتدلة وأحيانا درجات الحرارة تكون مرتفعة وأحيانا تهطل الأمطار. فواكه المناطق معتدلة دافئة. توجد هذه المنطقة بين خطي عرض 530 و 5540 شمالا أو جنوبا بخط استوائي مثل عن والزيتون وبعض الأصناف المشمش وبعض الأصناف الخوخ والجوز بعض الأصناف الموالح. حيوانات الغابات المعتدلة. تتميز معظم الحيوانات التي تعيش في منطقة غابات معتدلة يصغر الأجسام حيث تتمكن من حركة بسهولة عبر حشائش كثيفة التي تنمو في الأرض غابة وتشمل تلك الحيوانات الصيدلان والقنفذ والشهيد والسنجاب. كما توجد أيضا حيوانات كبيرة الحجم مثل الدب والأيل الأحمر وحيوان الموت في تلك المناطق. البيئة الحارة والبيئة المعتدلة والبيئة الباردة. والآن غزارة الأمطار خاصة في فصل الشتاء وظهور الفصلية بها أي الفصول 4 فهي ليست كما الشتاء أو الصيف ففيها 4 فصول.
البرتقال والزيتون والعنب، بالإضافة إلى فواكه وخضار أخرى، كما يتم زرع عدة محصولات كالقمح. علاقة الإنسان بالبيئة المعتدلة. باعتدال البيئة ساهم في قوة وتنوع نشاط الإنسان. بيئة معروفة بقوة نشاطها الاقتصادي. بيئة بفضل اعتدالها بالمناخ تجذب إليها السكان من كل الأماكن، خاصة المناطق المطلة على المسطحات المائية. ملاحظة: هذه البيئة تضم عالما متقدما. أرجو أنكم استفدتم بما قدمت لكم من معلومات. كما نعرف كلنا أن الأرض تتكون من 3 مناطق: الباردة، الحارة، والمعتدلة. واليوم سوف نتحدث عن المنطقة المعتدلة. تمتد المنطقة المعتدلة من مدار السرطان 23.5 درجة إلى الدائرة القطبية الشمالية 66.5 درجة، ومن مدار الجدي 23.5 درجة إلى الدائرة القطبية الجنوبية 66.5 درجة. بيئات المنطقة المعتدلة. بيئات وهي بيئة متوسطية، بيئة قارية، وبيئة محيطية. حيوانات المنطقة المعتدلة: هناك حيوانات صغيرة وكبيرة وبرمائية. سوف نبدأ بالحيوانات الصغيرة. حيوانات صغيرة مثلا الفئران، الأرانب، الثعالب والسناجب إلى آخره. الحيوانات الكبيرة: الدب، الخنزير، الأيل الأحمر وحيوان الموت. والحيوانات البرمائية مثل ثعلب الماء، جرد المسك وسلاحف المائية. وهناك بعض الطيور التي تبني أعشاشها في أعالي أشجار الغابات. غابات المنطقة المعتدلة: لكي تنمو هذه الغابات يجب أن يكون نسبة هطل وفيها مناظر خلابة كثيرة كالشلالات والأنهار والسهول والهضاب والأشجار العالية وحشائشها الكثيفة. المنظومة البيئية المعتدلة. تمتد المنظومة البيئية المعتدلة في نصفي الكرة الأرضية في خطوط العرض المتوسطية بين المنظومة البيئية الباردة القطبية والمنظومة البيئية الحارة المدارية. وإذا كانت السمات المناخية العامة تسمح بإطلاق النعت المنطقة المعتدلة عليها، فإنها في الواقع مجموعة من المنظومات المناخية والتضاريسية والبيولوجية. خصائصها: الاعتدال، صيف حار وشتاء بارد، متوسط الحرارة السنوي في حدود 14 درجة، كمية تساقط الأمطار السنوي. نباتات المنطقة المعتدلة. ومن أهم نباتات هذه المنطقة هي الصنوبر، الفلين، أشجار الزيتون، عباس الشمس، أشجار الياسمين. وهكذا قد تعرفنا عن المنطقة المعتدلة وخصائصها. النطاق المحيط ده مناخ معتدل، شتاء بارد وصيف حار، وفي أغلب أوروبا الغربية الشرقية ووسط آسيا وفي جزء كبير من أمريكا الشمالية.
الخصائص المناخية والنباتية للمنظومة البيئية المعتدلة من نطاق المنظومة البيئية المتوسطة يتميز بامتداد تساقطات على شكل تهربات والثلوج والتي تتعدى في الأقصى من 1000 ملم وفي الأدنى 50 ملم. امتدادها على حوض متوسط وغطاء نباتي يتباين بحيث في فصل الشتاء أشجار نبضية، فصل الخريف تميل إلى الإحمرار، فصل الربيع أشجار مورقة، فصل الصيف أوراق مائلة إلى الإخضرار. مميزاتها فتتعدد إلى 3 مستويات لغطاء النبات المتدرج: غابات البلوط شمالا والصنوبر جنوبا والسهول في المناطق الجافة. تربة فقيرة حمراء بسبب التهربات المطرية وشدة الانحدار والتبخر. جريان موسمي باستثناء أنهار دائمة بسبب الثلوج دائمة والمنابع الجبلية. إنما يميز المناخ البحر المتوسط هو وجود فصلين مركزين خلال سنة: فصل الشتاء وفصل الصيف. إن فصل الشتاء هو فصل الأمطار ودرجات الحرارة فصل الشتاء هو فصل الأمطار ودرجات الحرارة منخفضة، وتكون ساعات النهار قصيرة فيه والغيوم تغطي السماء. أما فصل الصيف هو فصل الشمس ودرجات الحرارة المرتفعة والجافة. الفواكه الاستوائية والشبه الاستوائية. تقع المنطقة الاستوائية بين خطي عرض 5520 شمال وجنوب خط الاستواء. ومن الفاكهة التي نشأت في هذه المنطقة بين خطي عرض 5520 شمال جنوب خط الاستواء: مانجو، الموز، أناناس، نخيل الزيت، نخيل جوز الهند والنوافذ. تتميز معظم الحيوانات التي تعيش في المناطق الغابات المعتدلة بصغير الأجسام، حيث تتمكن من الحركة بسهولة عبر الحشائش الكثيفة التي تنمو في أرض الغابات، وتشمل تلك الحيوانات الصيد والقنفذ والشعاب والراكون والضربان والسناجب. خاطئ تعرفنا عن المنطقة المعتدلة وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعريف المنطقة المعتدلة هي المنطقة التي يفضل الإنسان المتقدم العيش فيها، وتتمثل حيواناتها في الخرف والطيور والثعالب والدببة والأيل الأحمر. نشاط الإنسان في البيئة المعتدلة: الصناعة، الزراعة، السياحة، الاقتصاد. تساقط من 400 ملم إلى 600 ملم في الشتاء، خاصة في الشتاء. الغطاء النباتي دائما الخضراء مثل غابات الفلين والدردار والصنوبر. أتمنى أن تكونوا استفدتم وشكرا لكم. اليوم سنتعرف على البيئة المعتدلة. البيئة المعتدلة هي تمتد من مدار السرطان 23.5 درجة إلى الدائرة القطبية الشمالية 66.5 درجة، ومن مدار الجدي 23.5 درجة إلى الدائرة القطبية الجنوبية 66.5 درجة جنوبا. البيئة المعتدلة تنقسم إلى مناخين هما البيئة المعتدلة الدافئة والبيئة المعتدلة الباردة. بالنسبة إلى البيئة المعتدلة الدافئة تتميز بشتاء قصير يقل فيه متوسط الحرارة في أبرد الشهور عن 6 درجات مئوية. أما بالنسبة إلى البيئة المعتدلة الباردة هي نطاق من البيئة المعتدلة شتاؤها بارد طويل يمنع نمو النباتات ويعيق النشاط الزراعي، ويفصل بينه وبين المناخ المعتدل الدافئ. خط الحرارة بين 6 درجات مئوية في أبرد الشهور
تنمو غابات المنطقة المعتدلة عندما يتراوح معدل الأمطار السنوي ما بين 75 و 200 في السنة. وتكون درجة الحرارة في الشتاء تحت تجمد درجة 8 في الشتاء، بينما الصيف دافئا ورطبا. أنواع أشجار البيئة المعتدلة توجد الكثير منها، وهي البابور والقيقب والكستانة والجوزيات وأشجار الزيت إلى آخره. أما بالنسبة إلى الحيوانات فهي تتميز معظم الحيوانات التي تعيش في مناطق الغابة المعتدلة واحدة بصغر الحجم والأخرى تتميز بكبارها. أما بصغر الحجم فهي القنفذ والراكون والبرقان والسنجاب. أما بالنسبة إلى الحيوانات كبيرة الحجم مثل الدب والخنزير البري والأيل الأحمر. وهناك حيوانات مائية التي تعيش في البحيرات وغيرها مثل القندس والضفادع والسلاحف المائية. وهكذا عرفنا البيئة المعتدلة، ونتمنى أن تستفيدوا من هذه المعلومات. السلام عليكم على أشرف المرسلين. اليوم 3 بيئات في العالم: البيئة الحارة المعتدلة والباردة. اليوم نتحدث على المنطقة الباردة. في جغرافيا مناطق معتدلة الفتيرة في الكرة الأرضية تقع ما بين دوائر مدارية والقطبية. مميزاتها أنه ما يميز مناخ البحر الأبيض المتوسط من وجود فصلين خلال السنة: فصل الشتاء والصيف. إن فصل الشتاء هو أمطار ودرجات الحرارة منخفضة، وتكون ساعات النهار قصيرة والغيوم تغطي السماء. أما فصل الصيف فهو فصل مشمس ودرجات الحرارة مرتفعة وجافة، النهار يكون طويلا والليل يكون قصيرا، السماء تكون صافية وزرقاء. هناك أحيانا درجات الحرارة تكون مرتفعة وأحيانا تطول الأمطار. الفاكهة الأشجار. الخصائص المناخية والنباتية لمدمونة البيئة المعتدلة: نطاق مدمونة البيئة المتوسطية تتميز باحتدام تساقطات على شكل الطائرات والثلوج تتعدى في أقصى 1000 ملم. شتاء بارد وحار في أغلب أوروبا الغربية الشرقية ووسط آسيا، في جزء كبير من أمريكا. فصل الشتاء أشجار نفطية. الفصل الخريف أشجار تميل إلى أحمر. الفصل الرابع أشجار مورقة. الفصل الصيف أوراق مائلة إلى. أما مميزاته فتعد على 3 مستويات: الغطاء النباتي المتدرج غالبا بطولة على الشمال، الصنوبر جنوبا، السهول مناطق جافة، تربة فقيرة حمراء بسبب تعطلات مطرية وشدة انهدار تبخر، جريان مثمر باستثناء أنهار دائمة بثلوج دائمة منابع جبلية. الحيوانات الغابة المعتدلة تتميز معظم الحيوانات التي تعيش في مناطق الغابات المعتدلة بأجسام كبيرة مثل الراكون والشاهين والدربان والسنجاب. كما توجد أيضا حيوانات كبيرة الحجم مثل الدب والخنزير والبري والأيل الأحمر. حيوانات في تلك المناطق كما ترى بحيرات وجداول الغابات وجرد المسك والثعلب والسمندر والسلاحف المائية، ويبني كثيرا من الطيور وأحشائه في الغابات والمناطق المعتدلة. هذه المعلومات على المنطقة الباردة. هذه المعلومات على المنطقة المعتدلة. ورحمة الله تعالى. درسنا اليوم تعريف المنظومة البيئية
البيئية المعتدلة في نصفي الكرة الأرضية خطوط العرض المتوسطة بالمنظومة الباردة القطبية والمنظومة الحارة المدارية. إذا كانت السمات المناخية العامة تسمح لها بإطلاق تحت رعاية المعتدلة عليها، فإنها في الواقع مجموعة من المناخات تضاريسية وبيولوجية. حيواناتها متنوعة، فإنها حيوانات لاحمة وحيوانات عشبية مثل الأرنب، الذئب، السنجاب. وقد قل انتشارها اليوم نظرا لإزالة كثير من غابات هذه المنطقة من أجل الاستصلاح الزراعي. خصائصها: غزارة الأمطار خاصة في فصل الشتاء، صيف رطب وشتاء دافئ ومعتدل، الفصول 4، ظهور الفصول 4، نمو الأشجار النفطية، أشجار البلور. تشمل بريطانيا وغرب فرنسا وغرب كيند وتشيلي وأمريكا الجنوبية. ليست بالمعتدلة، ليست بالحارة وليست بالباردة. ممكن أن معتدلة، صيف حار وشتاء دافئ ومعتدل. درجة الأمطار ممكن أن تكون أكثر من 1000 سنويا. درجة الحرارة ممكن أن تكون في حوالي 14 درجة. في للمنظومة البيئية المعتدلة، أرجو أن تكونوا استفدتم من هذه المعلومة.